قال فوجدته يصلي. القلب اللي متعلق بالله عز وجل ما يخافش أبدا. ما يخافش بقى من غلو أسعار، وما يخافش من ضيق معيشة، وما يخافش من فراخ ب70 جنيه، ولا لحمة ب250 جنيه، ولا سمك بقد كده، ولا زيت بقد كده. ما يخافش. هو بياخد بالأسباب، ولقمتك هتجيلك، ولقمة عيالك هتجيلك، لا محالة. من توكل على الله عز وجل كفاه. من كان معه الله عز وجل كانت معه القوة التي لا تغلب، كان معه الغنى الذي لا يعقبه فقر، وكانت معه القوة التي لا يعقبها ضعف، وكان معه العز الذي لا يعقبه ذلة. فمن وجد الله عز وجل ماذا فقد؟ ومن فقد الله عز وجل ماذا وجد؟ معك ربنا سبحانه وتعالى ما تخافش. من كان الله عز وجل معه كان معه كل شيء، ومن كان الله عز وجل عليه كان عليه كل شيء. لن يفلح أبدا. الله عز وجل يضع كنفه على الناس، وانت عبد لازم تفضل مطاطي كده لله عز وجل، لازم تفضل منقاد لأمر الله عز وجل. الشاهد ان ربنا سبحانه وتعالى يملك كل أمورك. ازاي نتعامل؟ وعلى الله فتوكل. هنا بقى ايه؟ هنا القصة، هنا التوكل. وعلى الله فتوكلوا. لو أنكم تتوكلون على الله عز وجل حق توكله. التوكل مش بالكلام. لو أنكم تتوكلون على الله إيه؟ حق التوكل، يعني توكل بجد. لرزقتم كما ترزق الطير تغدو خماصا بطنها فاضية وتعود إيه؟ بطان. تطلع الصبح بطنها فاضية. حد سمع إن في طير شغال في شركة؟ حد سمع إن في طير مثلا موظف، أو طير عنده محل، أو طير بينزل يسرح بعربية فول الصبح؟ شوفنا الكلام ده؟ لا. هو بيطير من الشجرة دي، يفضل يروح ويتنطط من هنا لهنا لهنا لهنا، يرجع بطنه مليانة، وفوق كل ده يرجع معاه أكل للصغار. سبحان الله. شوف لما أنت مش عارف تتعلم التوكل، مش عارف تتوكل على الله زي العصفور، زي الطير. مش عارف تتوكل على الله زي العصفور، زي الطير. تتوكل على الله عز وجل ايه؟ حق التوكل. تتوكل بجد. ما تقولش انا متوكل على الله عز وجل، ولما تقع هنعمل ايه؟ وهنجيب منين؟ طب اللحمه بقت بكذا، والفراخ بقت بكذا، والمصاريف بقت بكذا، وازازه الزيت والرز هنعمل ايه؟ نقع، نتوه. طب فين التوكل يا اخوانا على الله عز وجل؟ فين اليقين بأن نفس لن تموت حتى تستوفي ايه؟ رزقها. فيش. انت متخيل ان انت ممكن تموت وانت ليك عند ربنا رغيف عيش؟ ابدا. متخيل ان انت ممكن تموت وانت ليك عند ربنا سبحانه وتعالى كوبايه ميه؟ تخيل ان انت ممكن تموت وانت ليك عند ربنا نفس لسه ما تنفستوش؟ ابدا. توكل. وعلى الله ايه؟ فتوكلوا إن كنتم مؤمنين.